أتمنى تأجل نص هذا اللي خيا نص عند من عين دليت ليتر إيكا خويناي نص وين دليت عند حرارة أسكا خوينا من فعيل ليكن ملو بملو أبيك كم زت خيا يسمع كذا اللوا عند حرابي هذا أسيت ويدليت عند كم زلوا عند حزيت إيكا خوينا جن خيمة يجر حال باتر كس كتب لله ويكتشف ذا كان تقل لو ما عندي توصل نتبتات كايا نتشانا لي حد تشتغل كحز تشانا لي سبسكرايب دوريها لذي فلتني سنايتيا حز تشانا لي سبسكرايب بمجبار كل جزء زلكم فيديوسا لأن في أريوس كابتن خزقلو حدش حسابات وسد سلازي كتشاف دل كان دحرت دليا فويكا كافت توقع كازلا كل جزء قمنا جرستملهم وقعتات واتيا بفقر كتري كان دحر دلي خافويكا فلما قدم قدادن إذا قال دليتاتا تايم الكافلت منم دليتاتا كيف فلتك زخدك من قد تخدك زجبرخا تجبرخا أتنخ متأكد مجبار حاليبك أتم طلوت إله فلازم دليت تقول تاي لبان متركاس دليتاتا كتري أخلخا مورنا وخاطر قعتني أنا كتحول دليتاتا كتجبر الله خلخا تقول نعايز لينا عين توديو كتبل دسيلوان كتخيل دسيلوان كتقربك زجبر نجار سلازخانة قدم قدادن إذا قال دليتاتا مفلاتيو كل أنا بالات حدا عين دليت هي بلنا قالينا هفتكن فتن قال قالينا فقركن فتن قال قالينا ملكع ودكن فتن قال قالينا دمو معرنا زخنا ودكن فتن قال لبونا كنريل من خلال عدن طلع لي خون سلازم دليت تاقوال بمفلات كواي سايت دلي تايت غير لايا لبك تركسلي تخيل انت تايت غير لايا كتشاف دليت تخيل كاب نمفلات اندحر دالي خاخينكا اسوانا نجر دليتاتا مفلاتيو اتتدولي نجر اندحر فريق خاخينكا تتدولي نجر بمقرب ወይ ድማ ከም ትንሳት ደሊ ዓይነት ወድ ኮይንካ በመቅረብ ንዛጓል በቀሊሉ ነመርካብ እትخلሉ መንገድ ምፍጣር ትፈልይኻ ስለዚ ድሌታታ ምፍላጥ ተዓይነት ወዲ ልባደስ ከም ዘብል ትንሳት ትደልዮ ሁሉ ነገር ግበረላ ወይ ከም ትንሳት ትደልዮ ኮይንካ ተራእያ እዛ ጓል ፍቅራ ንዓኻ ክትበካያ ወይ ከም ትንሳት ትደልዮ ንሽፋድ ክትጀምርያ ፍቅር ምራይ ክትጀምርያ እቲ ኻሊ ድማ ዘናጭኩም ብፍላይ ድማ ቅድሚያ ማለት እዩ ክትخدኖ ዘለካ ነገር ሲልካ ይትከደን ብፍላይ ድማ ናለመዋልድ ክፈትዎ ዝኽእላ ነገር ትፈልጥ ኣለካ ሕዚ መብዛሕትኤና ማለት ቁም ነገር ዘለዎ ወዲየን ዝፈትዋና ቁም ነገር ከም ዘለካ ከም ስሉኻ ዝኽእሉ ክዳውንቲ ምምራጽ ከይትጋገ ብጣዕሚ ጎበዝ ክትኸውን ኣለካ ከምዝታት حزب قدمي أصلك خم قلعت خدان تخينك ويدما فاشن مسيلك زرخبك يا خدان وإذا زرخبك يا براند حرت خدان فيك إذا قال زيام خدان زي خل ويدما بكدادنا خط حساس واخك تمزنا كاسلت تقل أب قدمي قرما زلو كدادنا مخدان كي ترسع تفكرك عن دار تدلي نحب تشاف تدلو فينك كتريكا خلا ما نمقال مالتيو ملكو ودك ترخلا ويدما زلنا تودي ندحر يا أخوينا لباتر كسيزل الله كل سبب عالم زلو قنجو سبا يتسألن نسخبول قنجو قال كم زيت تسألو نحنا قنجو وديك نسألين نخيل أو عينا اتوت عينة ودن دحر دافوين كان رئين سبلتك من فقضيات حريكة وقعتها كم نقر وزيو بتعباناتكم قرر كمل كتو زقل وقعتات من تساكت جمريات زاقوال زيا كافت سيريس تخون الله نقر وداو كتوصلك يا عند حراس زنات خوينكا أكررنا تفلت فاشل تفلت أما دما خروع تمثل خاص الخداون تنا مرس كان لحردات خداون خوينكا مالتيو سلازي زنات مخان كي ترسع كتعمل كازخل ويدما أبتا قدم قوال ملكو أخدور خاص خلو خداونتو قم نجار زلوهم خداونتو مخدان كي ترسع شعورنا بلبات أو لحماي كتجمريخا أتساسي دما خلك نققر مفلاتيو توقع خلخص أحزي بالنقدر ندحر خوين بدل مزاول زيان لفقرك تحسبك وي كتشافد أي تخيل كابتم قمنا جرزو خونو نقدرات بملو موتيلك حد جزي كسحق أواز قلو نجارات موقعي هذي بفلاي قالتي نقدميت محسابن ندحرت محسابن زخلنا يبلنا بتاع جوزاتنا نا منو مع التزوعنا ينجر كابن دجنا نحسبنا أكلتاي لنيرو أكلتاي سحقنا نيرو زبل نجارات نحسبنا سلنا نهرز أو مرأة تربك قلتات نجارة نعخك تحسب كله في الشخ كم تلقورة نعخك تحسب كله دس كلا كم سوق الجيركا وقعيا سيركا تقول النجارات انت توقع خوينكا منم تسكت ولا يتخلن فتدك اسكلا فتحسبك يتخلن منم ملكع زي بلوم منم جنزب زي بلوم بك أبوه بعم طرح مسكوان لاي من نجاق كلا سلازلوهم طرح قبل بقول ستركوري خات فلتها كم يزولت ملكع تسي أو بزوج نجار ما تتصبخها منام زي ما كم زندا تدلي كم زندا منام اللي كانت تصبخها ياسي سيلا بك كتقوم تاوزي تخيل ودي قاري خات فلت خوني خا
እዚ ምንም ሚስጥር የብሉን ምልክዕ ስለ ዝኾነ ይኾነ ወይ ብጣዕሚ ሃብታም ስለ ዝኾነ ይኾነ ንግግር ምኽኣል እዩ ኣብ ቅድሚ ጓል እንታይ ይዝረብ እንታይ ከዓ ይግደፍ ደንቢ ገይሩ ስለ ዝፈልጥ እዩ ክእለት ንግግር ክህልየካ እኒአዎ ከሻፍድዋ ዝኽእሉ ቃላት ጥራሕ ውጋዕ እያ دحارة نوينا مسكونة أبجز عمس كادت في الشخنا بلد كتذكرك زخيلوا نجقرات مالتي لازم جوزهم وايسكون كم يكترنا جرا خمسة لك تفلت لك مثل حبير زخيل confidence لك ودت خون خاطر رحيم كتوقع عقل لها بconfidence تخيلو كتملك كم تقل عينت ودخن كتوقع عند حدا أخينك كي حافرك كي تسكك بعرس خاطر أمامك أنا كوقع عقل لهم بفقر تورك اللي إلك أمينك عند حتى وقع أخينك زاقل بركز أيننا تحاربنا بجز عمس كادت وين بينا مسكونة نما حظوتها كتعلل لك خلا بدس سمعتينا إذا نجارد اللي حتى فتيرو خاينو دما نعاقب بفقرنا رأيتك تخيدي أكرمي خاك نتسخلا بمشي بعد ملك عروق توقع كايا أترابعي دما ودنت كان بتكامل ودي سبلكم بارزات هلو حكي فرع والك بعرس خامت ما كان له مش زودنا بلكم تنكر خاجله ودنا تخبط طقالة السخاء عبلا لك تخون كم تخيل نس عند حرنا بيركا خينك أبتحتي كان حردا خوينا زبون كتحافر لك زي تخيل مخانا بدن بجير هاك تمسكر لك أثناء أبنت أنكارك تكون لك بعرس خات تأمام عينة ودك تكون لك فقر من الجاست راح زي فانسي أو هيوت كان بحرقات يا خوينا زبون كم يجير كتنبرا كم تخيل تروزرو تناس كبيست فيرجن زبها النجار بمولو كتري لك ود بمخانك راح تجني من نجارات مالتي كرع تكون لك الناس توصلنا نجاريو خلص ودنا خطي لهم زمز بحرتات بمولو أم كتري لك أنكار أخذ ججنا أخذ الدحر الزيت بالكمز بتنكر خات تأمام أنا ما خزيت سحت عينة ود مخان كان دحر إخيا زبال زي أنا خزيت شاف دول المهنات يبلا قال كفقر بزح حلفك نجار فتاويتيا إذا كيت رسع حلف سؤالك نجار نحب أهلك أخوينو دس بالنهي وثمن جد نحب تخطى لقوينك أمو دماتهم زولكو خزنا اشتغوينك أنا جاكران نحب تخلقوينك قال كمي كم تتحازن نحب تفلت قوينك قال زيهم كلهم نحب تري أخوينك إذا قال زي بفقر المودع زي تعرفيو أي مودع أنا تغيرك نجرك هذا دما تدول اللي زي مرات إذا أترك خاون كله أبصر حياة خاون فورشر ويدما مس بيت السبايا ويمس محازتايا زرو بقولنا بزري تصرح سرح ويتوقع سب عيتسألني مشات خاون كله جن مس نفسه مس رأسه راح توقع بالجزئي قبل مدقاسة أمشي بالكان بحر دادو بالكان لا فينك نعافى بفقر يا أختريكا زرو مدوال كان فقر مخانو كردايو ناتكا دليت كي نجركا كو أفكا كي وصخا بحد تجبارات اللي حتى ردا فينك دم الساون نفط قدام متحلا زي ترفيو وينابا خامل زي ترفي نفتنا تكاسم معيت نتدفأت ياتمزنا مشات مدوال كي ترسع صبغ خونه فقر هابا صبغ خونه وقع وقعيا نعافاك تخول كم تخل أتصبكك تحزا كم تخل أتصبك عند حراري خيا فينك إذا قال زيانات كم خانة زي ترفي زحاول نزيت فلتني سنايت ينيرة شانالي حز سبسكرايب كبروا مو كل جزيز سوني روع عربز لزي ترف فراوي هوتكم الإعلان النجاجر كتأمخم تقول لحدش حسابات التوست للشانل سلزخانة حز سبسكرايب كبروا عيكم إذا فيديو من تنتبه صحنا كلهم لايك شير ما قبركم نقول لهم حواتكم وصحوايكم السلام